صالة، مدخل شقة من الصالة مع ديكور خاص LED. غرفة الطعام هون، عنا بلكون، طبعا بلكونة مطلة من park هذه الحديقة، وعنا هون جبل وضخ. مطبخ كما عم تشوفوا مع ديكور خاص، وعنا هون فرن، هي موجود هون فرن كهربائية. عنا هون شان فتح الباب، كاميرا الأمنية، طبعا الكبتات هون. عنا الحمام، طبعا هون درج مع إنارة من طول الدرج للتحت. طبعا هون عنا البلكونة الأولى. طبعا عنا هون في جبل الرطاق مع الغيوم، وعنا هون طالع هون إطلالة جزئية على الحديقة. حمام رئيسي. طبعا هون غرفة، غرفة الثانية، عندنا غرفة رئيسية، طبعا ماستر مع ديكور. حمام. طبعا هون الكونة إطلالة مباشرة على الحديقة البلدية، بالإضافة عنا هون إطلالة park.